السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا النهاردة جاي أحكي معاكم تجربتي مع كلية طب بيطري من أول مجال التنسيق لغاية ما خلصت سنة أولى. هنبدأ من أول حكاية خالص، من ساعة مجال التنسيق وعرفت إن أنا جاي طب بيطري. أنا كنت جايب 91.6 91.5 بالظبط. فالسنة اللي قبل 91.5 دي كانت مجموع طب بشري عين شمس. فأنا كنت جاي إن أنا يعني لو ما جبتهاش لا قدر الله هيجيلي طب بشري أسوان، طب بشري يعني اللي هي الكليات اللي مجموعة في البشري رجليه يا إما أسنان. تمام. جيت أفتح التنسيق تلاقي طب بيطري. ازاي ومش ازاي وايه الكلية دي ودكتور بهايم ومش دكتور بهايم وانا هعمل تظلم، ورحت عملت تظلم في المواد كلها ما كيف يعني طب بيطري ومش عاجباني ومش حاببها. عملت التظلم، يعني انا عملت تظلم بعد ما طلعت النتيجة بدقيقة. انا ما لحقتش اقعد في البيت، انا نزلت بسرعة ورحت عملت تظلم وجيت. رحت بعديها عملت التظلم، جالي التظلم بعدها تقريبا ب4 ايام او 5 ايام رحت عملته. فلما عرف الحوار ده عيال عمي، يعني انا معايا كذا واحد من عيال عمي في طب بيطري كان، فلما عرفوا بعد ما جيت من التظلم اتلقيت درجتين تقريبا ومنهم وما يجوش اصلا والحمد لله. فلما عرفوا كده قعدوا معايا وقالوا لي لا تعالى احنا هنتكلم معاك شويه. قلت لهم ماشي. قعدوني معاهم فهموني الكليه ازاي، فهموني المجالات، واحنا مجالات كتير وعملنا فيديو عنها قبل كده يعني لو حابب تشوفه. فهموني مجالاتها وفهموني الكليه واسعه، وان الكليه مش تربيه حيوانات بس، وان الكليه مش علاج حيوانات وبهايم بس والكلام ده. وما فيش حد يقدر يقول لك دكتور بهايم وفيها مجالات كتيره قوي. فانا بدات اقتنع شويه. بعدها بشويه يعني ارتحت للكليه، يعني فاهم اللي هو خلاص تقبلت الموضوع. انا دلوقتي في طب بيطري، جات يا عم الكليه خلاص بعد بكره تقريبا، او كان باقي يومين او 3 على الكليه. انا مش عارف هلبس ايه ولا هعمل ايه ولا هجيب ايه ولا بتاع ولا الشنطه ولا الحاجه. واحنا عملنا لكم فيديو تلبس ايه والادوات اللي هتاخدها عملنا لك فيديو تلبس ايه ونعمل الكليه، وهنعمل لك وعملنا لك فيديو كمان لسه هينزل ايه الادوات اللي هتاخدها معاك اول يوم كليه. رحت يا باشا الكليه، اتلقيت ان الكليه كويسه وحلوه وموادها كويسه ومواد حلوه، وزي مواد الكليات يعني ممكن تكون اصعب من مواد اغلب الكليات الطبيه التانية. مواد حلوه وشيقه وممتعه. واكتر ماده الصراحه كنت بحبها ماده الاناتومي اللي انا هشرحها معاكم دي. تمام. وكنت برضو الاول ما لاقيش وقت اذاكر، كنت بحضر كل السكاشن وكل المحاضرات ومش عارف اعمل ايه ومش عارف احضر ايه واغيب ايه. ويعني انا وان شاء الله هنعمل لكم فيديو برضو تحضر سكاشن ايه وتحضر محاضرات ايه والسكاشن غيابها ايه ومحاضرات غيابها ايه والكلام ده. هنفهمكم الدنيا كلها يعني عشان ما تبقاش زي، عشان ما تعرضش المشكله انا تعرضت لها. وبعد كده يا عم انتظمنا في السكاشن والمحاضرات، عرفت هغيب ايه واعمل ايه. جات لي يا باشا مشكله اللغه. يوه كله بالانجليزي، طب انا مش عارف اذاكر. كانت صعبه قوي حكايه اللغه دي معايا في الاول، كانت اصعب يعني كانت من اكتر الحاجات اللي بتعجبني وكارهني ان انا اذاكر. وعملنا لكم فيديو ازاي تتعامل مع اللغه في الكليات الطبيه، اللغه الانجليزيه في الكليات الطبيه. ان شاء الله مش هنسيبكم في حاجه، يعني معاكم في كل حاجه ان شاء الله، مش هنسيبكم في ولا حاجه. واللي عايزينه احنا معاكم فيه. ولو عايزين فيديوهات او عايزين حاجه اكتبوا لنا تحت في التعليقات واحنا نعمل لكم الفيديو اللي انتوا عايزينه. تمام. بدات بعد كده الحمد لله مشكله اللغه حليتها. بدات يا باشا دخلت امتحانات الترم الاول. انا في الترم الاول درجاتي ما كانتش احسن حاجه، يعني لا كانت وحشه ولا كانت كويسه، وما شلتش مواد يعني طالع صافي، بس درجاتي مش حلوه. برضو ما كنتش لسه عارفه يعني مش فاهم الدنيا قوي، يعني ما كنتش فاهم الدنيا قوي. جه الترم التاني الحمد لله بدات اذاكر، بدات اخد بالي من نفسي ومذاكرتي واقسم وقتي. وقبل الامتحان اصعب وقت في اي كليه طبيه شهر الفاينل، اللي هو كيف تذاكر في الامتحانات وكام. وبرضه هنعمل لكم فيديو عنه يعني ما تقلقش، هنعمل لك فيديو عن كل حاجه. تمام. شهر الفاينل ده من اكثر الحاجات اللي فرقت معايا في السنه كلها. في الترم الثاني بدات اذاكر كويس، وارجع من المحاضره اذاكر المحاضره، بعد ما ارجع من السكشن اذاكر السكشن، بعد ما ارجع ممكن اخليه يوم او 2 بس هذاكره برضه مش ههمل. وعملنا لكم فيديو برضه ازاي تذاكر في الكليه. انا عارفكم زهقتوا مني كل شويه اقول لك عملت فيديو، بس انا والله يعني انا عايز اساعدكم، مش عايزكم تمروا باي حاجه وحشه توقفكم او تعطلكم على المذاكره، او تعطلكم ان انتوا ما تبقوش زي وتجيبوا حتى تقديرات حلوه من الترم الاول كمان مش من سنه اولى. جه الحمد لله الترم الثاني ظبطت نفسي في المذاكره زي ما قلت لكم وكل حاجه. الاكبر الترم الثاني جبت امتياز في كله، يعني كمجمل امتياز.
في الترم التاني، مش الترم الاول، الترم التاني، ومش كله على بعضه، الترم التاني بس الحمد لله ربنا كرمني فيه. وادينا اهو خلصت السنه وتمام. اكتر كليه بتاخد اجازه في مصر كلها طب بيطري. انا واخد اجازه 4 شهور، 4 شهور كاملين، 4 شهور كاملين. فاديني في الاجازه يا باشا، قاعد مستمتع بالاجازه وبعمل اللي نفسي فيه. وادينا بستعد لسنه تانية، وبساعدكم ان انتوا تستعدوا لسنه اولى، وربنا يكرمني ويساعدكم لغايه ما ان شاء الله تخطوا سنه اولى باعلى درجات واعلى تقديرات، وما فيش حاجه توقف معاكم. ولو في اي حاجه وقفت معاكم انا معاكم، ابعت لي او اكتب لي، انا مش هتاخر في الرد عليك. فحافظ على نفسك واحنا معاك ان شاء الله، علشان نحافظ عليك لغايه ما تعدي سنه اولى على خير، ومعاك في سنه تانية، ومعاك في سنه تالتة، معاك لغايه ما تتخرج. وربنا يوفقكم كلكم، وربنا يكرمكم وييسر لكم كل امر عسير. واحب كليتك، وارضى باللي ربنا كتبه لك، واحمد ربنا. السلام عليكم.